السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي من جديد في فيديو جديد. سهل وبسيط برضه زي ما أنا معوداكم في التصنيع البوكيهات. الحاجات دي طبعا مصنعاها معاكم قبل كده. تصنيع الورد ده من أسهل ما يكون. عمايل البوكيه ده حاجة جميلة جدا، أنا بعملها من قلب البيت زي ما انتم شايفين. مشروع ناجح 100% بإذن الله. لو هتسوقوا من على النت أو الناس تعرفكوا أو صحابكوا هم هيجيبوا بعض وكل هيعرف. فإيه، ربنا يرزق الجميع وربنا يصلح ما بين إيديكم. فالوقتي أنا معايا ده حاجة مختلفة دلوقتي. اللون ده أنا عاملة معاكم هنا اللون ده الأوف وايت ده وده، وعاملة الروز ده. فأنا هعمل معاكم دلوقتي اللي هو اللون ده. مش عارفة هو يعني اللون ده يتقال عليه ايه. يعني في ناس بتسميه مينت، باين مينت بس هو مش بيبي فلاور، لان البيبي فلاور فاتح شوية. البيبي فلاور لا، بيبي بلو. بيبي بلو متعودين على البيبي فلاور اللي احنا بنعمله ده، فده البيبي فلاور. بيبي بلو، البيبي بلو افتح. اللون ده اغمق. ده ممكن يكون اللي هو اللون المينت من درجات الازرق برضه. فمعانا هنا مجموعة اهي. معايا هنا انا هطعمها باللون ده. هي لوحدها كده على فكرة ما عجبتنيش، اما دخلت فيها اللون ده طلعت بصراحة تحفة. ده اوف وايت برضو. ومعايا البيبي فلاور الاوف وايت برضو اهو هدخله معاها. هبتدي الاول كده. هقطع الورق بتاع الورد ده، بما انه مجموعة ماسكة بعضها كده فانا هقطعه، لان هي الفروع بتاعته طويلة. وكمان المجاميع مش مساوية. لو المجموعة مساوية ماسكة مساوية بعضها كده هسيبها ماسكة بعضها عادي، واقطع من هنا كده على الطول اللي انا عايزاه، او اقطع من هنا الطول اللي انا عايزاه. لكن هي هنا مش مساوية معايا اصلا من فوق، هضطر ان انا اقطعها واحدة واحدة من هنا علشان اسويهم واحدة واحدة ويبقى الشكل مظبوط. فانا هعملهم كده. في اصلا في مجاميع تانية بتيجي بتكون جاية اصلا متقطعة لوحدها، والفرع بتاعها اللي هو ده بيكون تخين شوية. دي مجموعة عادية بس اهي. فايه هنقطعها اهي. خلاص كده هي معاها دي فروع كده اكسسوار معاها، مش ورد كده. فانا هدخلهم في حاجة تانية بس مش هدخلهم في دي. لو انا كنت هعمله البوكيه نايم كنت هدخلهم فيها، لكن هو انا هعمله بوكيه مدور زي ده كده، فانا مش هدخل معاه حاجة. هنبتدي الاول كده نقول بسم الله على بركة الله. نجيب الثلاث وردات بتوعنا دول. انا جايباهم مقاس واحد، مش هجيب واحدة كبيرة واحدة صغيرة، نفس المقاس كده. هعملهم كده بالشكل ده كده. هبتدي اجيب الوردة بتاع التاني ده واحطه من بره كده اهو. يعني ايه، اخليه اقصر سنة بسيطة، اقصر حاجة بسيطة كده. اللون ده برضو في فساتين عرايس بتكون اللون ده، ففي عرايس بيحبوا يكون البوكيه لون الفستان. في فساتين بتكون اللون ده، فايه نعمل لهم بقى نفس اللون اهو. نحاول نلمهم كده على بعض عشان ايه مفيش الا هم. هنظبط كده. ومعانا السلوتيب، هنلزق بقى بالسلوتيب. بس نظبط الاول الارتفاع. خلاص بعد ما بجمعه كده وظبطته كده بقى مظبوط بالشكل ده، بجيب حته سلوتيب كده وبلف، بمسك البوكيه بتاعي كويس كده من هنا بالشكل ده كده.
ببتدي بقى اجيب البيبي فلاور وايه والف حواليه. بعملها بفك كده. ببتدي بقى امسكهم فرع فرع كده واحط من هنا كده كده كده. هكمله بالشكل ده كده. خلاص كده. كده اهو بالشكل ده كده. هظبط البيبي فلاور وهرجع لكم. خلاص خلصت البوكي بتاعه اهو بالشكل ده كده. هبتدي الف عليه الستان ده، اداريه من هنا ونشد الستان كويس كده عشان يلم البوكيه. خلاص خلصت الستان اهو. هبتدي بقى، انا عندي الشريطة دي عبارة عن خرز زي ستان كده، وهي بتيجي جاهزة كده. فانا هلف هنا على البوكيه من فوق كده، بتكون نازلة اهي. هثبتها هنا. مش هلف دي كلها طبعا، لما انا هلف بس لغاية اما تاخد بس.
انا هلفها لفتين على بعض بحيث ان هو ايه الخرز يبقى اكتر، الشراشيب اللي نازله دي تبقى ازيد من كده شويه. لو لفتها لفه واحده كده هتبقى قليله اهي. هلف كمان لفه. لو عايزه الفها كلها عادي مفيش مشكله، بس انا ايه هلفها بس ايه لفتين وخلاص. خلاص كده هعمل اقطعها كده. تبقى عامله بالشكل ده كده. عايزه ازود كمان ازود. خلاص ممكن اكتفي بكده بس ان هي تبقى كده. وممكن اعمل لها فيونكه فوق، فانا حابه اعمل لها فيونكه بيضه هحطها من فوق كده. اهي هعمل فيونكه بقى وخلاص. على كده يبقى كده البوكيه خلص. نتنيها كده ونعمل فيونكه بالشكل ده كده. بقت كده. من فوق اهو. خلاص كده فكرة النهاردة خلصت اهي. يا رب تعجبكم، واستنوني في افكار تانية كتير ومشاريع كتير. وسلام.